هيا وينكم؟ هيا هذه بالنسبة لي انا زنازه. ولدي من اعز جوارات اللي خلقتهم كامبانوفن وفيلزن وستوشباي ودالهاين. اقسم بالله يجي entraîneur لعب معايا بكري كرة ويعرف اللي هذايا ولدي. الطحان هذايا، الطحان متاع الزبي الميبوني ناع الزب ورمدين والديه. اش يعمل؟ لعب مع الزبي بكري وكره الزبي في الدم. بعد 20 سنة في عوض يقول ولد ربيع وزبي، اش يعمل؟ يحطه على البنك. فهمت؟ هو هذا ولدي محموس ومقهور. لعبوا درجين ودرجين، اللي هو كان بال entraîneur الاخر هو يقولوا Stammspieler، ال joueur confirmé الزبي. هو هذا ولدي. هاو حزين وقلق عمر، فهمت؟ روح توا قالق وفادت. شفتوا الظلم متاع الزبي؟ هزيت التليفون قلت له ايش نقول لك يا سي كويغباغ متاع الزبي ولا شو اسم زب ورم امك القحبه. قال لي شبيك ربيع؟ قلت له ايش نقول لك؟ ماكش فرحان بولدي؟ هذا مش تهديد ولا الزبي. قال لي ما مشاش ترانا. قلت له شتا وزبي وزب ورم تحت السر وزبي، شكون مشى ترانا؟ ما هو كلهم، ما هو شفت انا كلهم ما مشى ترانا حتى حد. قال لي لا دورت l'effectif، دورت l'effectif. قلت شتو هذه الزبي راثي شموعين شعباني دور في l'effectif ولا الزبي زب ولدي يا رب. وو.